شو هاد البوال هذا، هاد البوال هذا راه ما خاصهمش يبقاو يدخلوا لل terrain الا ما كانش داير les couches. وكنت مسؤول على التنظيم الملاعب، والله لا دخل هاد رابعه الحماد، هاد الكادر ديال الدجاجة. واحد جاتو البوله، كاينين المراحل في التيرانات معروفة هادي، كاينين المراحل. اللي بغى يبول كيمشي للمرحاض اخويا، اللي بغى يدير شي حاجة كيمشي للمرحاض. هذا streamer كبير عندهم في الجزائر، كبير صغير، شوش داير شوش داير، بال قدام صحابو قدام عباد الله، ما حشم من صحابو، ما حشم من هذوك اللي جالسين حداه، ما حشم من حتى شي واحد. واللي مكملها ومجملها انه صورها زعما راه هو داير شي انجاز، زعما شي انجاز كبير دارو. بغينا غير نفهمو مالك اشنو بغيت توصل لينا، بغينا غير نفهمو مالك. انا شخصيا كنقول هاد السيد هذا اليوم ما يباتش في المغرب، ما يباتش في المغرب، عقلو مزيان، ما غاديش يبات في المغرب، حيت هادشي اللي دارو حشومه حشومه. اما شي واحد هو اتق بانه بال وسط عباد الله حتى لهذا هاد البوال هذا.